السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غنديروا انطلاقة من الخرجة ديال المحمدية على الطريق الساحلية زناتة، الطريق الساحلية زناتة الى النحلة، من شاطئ زناتة الى شاطئ النحلة عبر الطريق الساحلية. هذه الخرجة المحمدية اتجاه عين سبع الدار البيضاء. هذه الطريق الساحلية كيعيطوا لها زناتة اتجاه الدار البيضاء، شاطئ النحلة عين سبع، شاطئ ولاد حميمون. الدنيا كلها ما شاء الله كتكون في الصيف عامرة، كتكون في الصيف ما شاء الله الدنيا عامرة بالمصطفين. الناس كيجيو من كل قنت، كيجيو من كل مدينة ومن كل قرى مجاورة لهاد المنطقة هذه الدار البيضاء ولا المحمدية. كتكون ما شاء الله ليلة نهار طريق مملوءة والناس كيتبحروا. كيكونوا المواسم هنا في الصيف، المواسم ديال البارود وديال المعارض ولا فوارات. هذه الطريق الساحلية زناتة المحمدية في اتجاه شاطئ النحلة عين سبع الدار البيضاء. طبيعة جميلة ما شاء الله. من رحمنا الله سبحانه وتعالى بالأمطار، الأرض زيانت، كانت قاحلة ولات الحمد لله مكسية بالزهور والورود والخضورية. حتى اللي بغى يسافر كيشوف غير الطبيعة الخلابة قبالة عينيه، قبالته في الأراضي الحمد لله، ومعاجم الطرق اللي مسافر فيها كتنسيه مشقة السفر. سبحان ربي العظيم وبحمده. ما تنساوش تابوناو معنا في القناة. انتم كتشوفوا الناس كتخرج عشية، الناس ما تخرج. مدة ما شافت هذا الخير، الناس الحمد لله كانت مشوقة لهذا الخير هذا ديال الربيع. تبارك الرحمن. هذه كلها الطريق الساحلية، وكاين واحد المشاريع، يعني موقع كيتبنى فيه شي مشاريع ديال السكن كيبداو من 405 من 540 ألف درهم للشقة، 540 ألف درهم الشقة، يعني 54 مليون. كاين حتى لحد 150 160 مليون الشقة، ولكن موقع ما شاء الله موقع زوين. المدينة جا قدام المدينة البيئية زناتة على الشارع كما كتلاحظوا. هذا هو المشروع كما كتشوفوا، بني ما شاء الله في المستوى، وال finition تا هو على ما كيعاودوا الناس. انا ما دخلتش لتما ولكن الناس كيعاودوا finition رائع. كاين العديد ديال الشركات اللي كيبنيو هنايا، نبني مزيان ولكن الثمن كاين. هذا هو الواقع، موقع مزيان نبني مزيان والثمن كاين كما كتشوفوا. ومع جنبنا على اليمين كاين المدينة البيئية اللي كتعد أول مدينة بيئية في المغرب وفي إفريقيا. متنفس ديال الساكنة ديال المنطقه، فيها العاب ديال الدراري، فيها جميع انواع الرياضات. كتدخل ليها بالمجان. هي هادي على يدنا ديال اليمين، جات على الشاطئ ديال المدينه. هاد المدينة جات على شاطئ زناتة. منا ان شاء الله غنمشيو ندخلوا المنطقة ديال عين سبع. دابا حنا لازلنا حاليا على شاطئ زناتة. شوف هاد المناظر الجميلة. هادي هي الباب ديال هاد المدينة البيئية زناتة. من هنا كيدخلوا، كتكون الدنيا عامرة هنا، والصيف كتكون الدنيا ليلة نهار عامرة هنايا. الناس مصوبين المطر، الطوموبيلات كيمصوبين عصارات القهوة. الله يسهل على الجميع. ماشي عيب انسان يخدم على راسو. الله يوفق الجميع. هذه جولة على هذه المنطقة هذه، أغلب الطرقات ما شاء الله، مناظر جميلة، جولة جميلة. كيتسروا هاد صحاب القهوة. دابا ماشي غير شي واحد صوب شي مشروع، الاخر كيصوب شي حاجة أخرى. إلا شافوا شي واحد صوب شي مشروع ديال القهوة كلشي كاين يتنطلب بالقهاوي. هذا هو المشكل حنا فينا. فيما مشيتي تصيب هذا قهوة، فيما مشيتي تصيب مول الطوموبيل بلاصة وحدة حاطين فيها 4 الناس 5. يا ودي هذا صوب مثلا مشروع القهوة، نصوب أنا مشروع ديال اللبن، ديال سيكوك، ديال هذا، نخلطو. يقدر الانسان يبلاصي بلاصة وحده، ياخذ من عند هذا ومن عند هذا ومن عند هذا، كلشي يستافد. ماشي الطوموبيل قدام طوموبيل قدام طوموبيل، معلوم غتاخذ. الحوانت متصفى، الارزاق مختلفة، ولكن الانسان يجتهد من راسو، نقلب على شي حاجة اللي هي ما كايناش. دابا غندخلو لعين سبع. عين سبع يعني كاين شركات، ديال السيارات، وعلى اليمين شاطئ النحلة. شاطئ النحلة، وهنا كابانوات كيكريو ناس كابانوات، كيبان لي ما بقى كرا دابا، كلشي غادي يتريب هنايا على حسب ما سمعت. غيصاوبوا شي مشروع هنايا، غتكون مشاريع سياحية ومشاريع اقتصادية على الشاطئ ديال النحلة. هذه منطقة ديال عين سبع، الدار البيضاء، شاطئ النحلة. ما كيفرق بينه وبينه إلا هاد الدويرات هادو. شاطئ كبير ما شاء الله، غادي شتل مسجد الحسن الثاني. هذه المنطقة ديال عين سبع. كيتبعوا هنا السيارات في الواجهة، والداخل كاين شركات. ومعامل. يعني عين سبع راه حي صناعة كبير. مازالين غاديين على شاطئ النحلة، منطقة عين سبع. الدار البيضاء. عين سبع فيها أكبر حي صناعي، هو اللي غاديين عليه في هذا الاتجاه هذا. كاميوات كيبيعوا الكاميوات جداد، جميع أنواع الطوموبيلات. المهم اللي كيقلب على شي طوموبيل بغى يشريها ولا شي حاجة يجي لشاطئ النحلة، الحي الصناعي عين سبع، يسول عليه. كلشي الحمد لله كاين هنايا، وكاين مقاهي ومطاعم ولا بيسين وقاعة الرياضة، كلشي كاين هنا الحمد لله. نادي الرياضة. انتم كما كتلاحظوا الاخوة والاخوات، الناس حاطين السيارات ديالهم في الشارع وطالعين للبحر يشموا شوية هواء. على اليمين كله شاطئ، السير من هنا نمشي لحسن تيتل حتى العين دياب، ما كتفرق غير المرسى، يعني واحد المرسى كاين تما. تقريبا مسجد حسن الثاني، هذه حتى هي طلعه كيطلعوا للشاطئ. بس سبحان الله العظيم، بغى يجي شي مرة لهنايا يجي يتسالى مع راسو. كتصيب الدنيا عامرة هنا وقيته الصيف، تسلك بواحد مشقة الأنفس بالسيارة. وهادو كاين المقاهي على يدنا ديال اليسار، وهذا كاين هنا كاين la piscine مقهى مونجو واش كيعيطوا لهاد البلاصة هادي، مقهى ولا piscine. احنا باقيين غاديين على الطريق الساحلية المحمدية الدار البيضاء، الطريق الساحلية المحمدية الدار البيضاء. هذه كلها مقاهي جات قبلت شاطئ النحلة. كما قلنا لكم كتكون الدنيا عامرة هنا في الصيف، كتكون الشتا والوقيته باردة، كتكون الدنيا خاويه، حتى القهاوي كيكونوا سادين بعض المرة. اما في الصيف كتكون الدنيا عامرة. دابا غندور الاتجاه ديال عين السبع باش نطلعوا بحالنا اتجاه برنوسي اناسي. دابا الاتجاه ديال عين سبع لداخل. من بعد ما جينا على الطريق الساحلية المحمدية زناتة النحلة الدار البيضاء عين سبع، دابا غندخلو عين سبع، وسط منطقة عين سبع الدار البيضاء. لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يعديها بخير. هذا ما كان.